ايوا مدام، شوفي راكي هبلتيني هبلتيني، مانيش عارف وين نعطيك ال permis، بالك نهار نعطيك ال permis تتحرر فلسطين. اعطيني ال permis وريح روحك على قاعد 50 عام. شوفي ديري باللي راني عطيت لك ال permis وراكي تسوقي. إيه؟ وراكي في هبطه حدوره وراحوا لك الفرانات، ضربتي على الفرانات ما كاش. وي تبرادي ما تقوليش. ها عندك 10 عباد على اليمنى وكاين عبد واحد برك طيلول على اليسار. دركا هنا واش ديري؟ زعما وكيفاه زعما كي قلت لي 10 واحد منا زعما دركا يعني كاين يعني الضحايا فيها يا 10 يا واحد، يا 10 يا واحد. دركا انت هنايا واش ديري؟ ندخل في الواحد. في الواحد. ها يا سيدي خلاص يا سيدي، المهم راني رايح نعطيك ال permis والحفظ والسلامة ان شاء الله. يسلمك ان شاء الله يا رب. يا يما صالحني يا يما يا يما يا يما. وش قال لي l'ingénieur؟ شا قال؟ واحد على اليسار، 10 على اليمنى، لا واحد على اليسار دبر راسو، دبر راسك وهرب. لا يا ربي اسمح لي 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 يا ربي اسمح لي. ماشي نتوما ماشي نتوما الاخر. هجرولي هجرولي وهجرولي هجرولي هجرولي. لو قلت لك هبط سيي. يا مدام وش بك يا مدام؟ قلت لك تهون. وش بك يا مدام؟ الكود حكم عليك تموت. سايي وينك طالع تما؟ غير انا طحت لك في الكود، ما كاينش واحد اخر. شوفي بنادم واحد اخر. الكود حكم عليك تموت.